أكد نائب رئيس مجلس الوزراء وزير الداخلية الفريق الشيخ خالد الجراح الصباح أهمية دور جمعية الهلال الأحمر الكويتي، معتبرا إياها من الجهات المتميزة في مجال العمل الإنساني. جاء ذلك عقب استقباله رئيس مجلس إدارة الجمعية الدكتور هلال الساير، حيث أشاد الجراح بالتعاون بين الداخلية والهلال الأحمر في تقديم المساعدات لنزلاء المؤسسات الإصلاحية ورعايتهم والاهتمام بهم وتقديم الخدمات لهم. من جانبه أعرب الساير عن تقديره للجهود التي تقوم بها المؤسسة الأمنية في الارتقاء بالخدمات التي تقدمها لنزلاء المؤسسات الإصلاحية على نحو يعزز سياسة التأهيل ويدعم برامج الإصلاح.